السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. هذا الفيديو هذا مخصص للبنات والجدادات وخصوصا المجوجات، فهمتي، العيالات المزوجات. المهم الا كنتي ساكنة حدا طاليان، فهمتي، خلي بيناتكم غير هذيك buongiorno، buonasera، صافي، بحال ما تعاوديش لا اختي المشاكل ديالك ولا عندك شي مرض، خصوصا لا عندك الاولاد. الا كان عندك شي مرض وعاودتي ليها راه عندك، غتقول لك خاص البنية ما تبقاش معاك. وتقدر الا كانت شي وحده مقطره بنت الحرام تعيط لك على ال social ويحيدوا لك الولاد، فهمتي اختي؟ الا عندك شي مشاكل ولا شي حاجة ولا شي مرض، الله يشافيك منه، خليه عندك، فهمتي؟ ما تعاوديش الطاليان. الطاليان راه دغيا شي يدورو، راه دايرين بحال الجو ديالهم. راه اليوم معاك مزيان، شوية يتقلب دغيا. هما راه كامونين، راه ما يخافوا ما يحشموا، فهمتي؟ الا كنتي اختي شي مريضه وعندك الاولاد ولا البنات، ما تعاوديش ليهم، ما تقوليش لهم شنو هو كاين، تخلي بيناتكم غير buongiorno، صافي، وداك الشيء. اما باش تطولي معاه في الحديث راه ما كاينينش. انا راه ما كنعممش، راه كاينين بنات الناس ولاد الناس في اي بلاصة مشيتي لها، ولكن هادو هنايا راه دغيا شي يدور هنا. راه ماشي ما كيحملوناش حنايا كاجانب، راه ما كيحملوناش كمسلمين، فهمتي؟ واش وحدين تيطلبوا المساعدة من الموتى غتفرح ليهم؟ ايه والله يسر، الله يدير تاويل ديال الخير. وما كاينش اللي عارفهم قد البنات صحابات badanti. وتحياتي البنات الحلال اللي كيجيبوها حلال.